وين هذا تاخر؟ شفت الله يخلصني من هالحياة هاي. شوف العالم وين واني وين، بهالفقر عايشه. خلصني يا رب من هاي الحياة، خلصني. السلام عليكم. واحد يرد السلام على الأقل، شو السالفة؟ زين بس أغاني، أغاني بس. شو السالفة؟ عين نزلي ذات ما تريد ترضى. خبصتني خلص، ألو ها يوم خبصتيني خلص، ألف مكالمة دقيتي علي. والله مشتاقة لك يا يمي، حالي الضيم حالي وراك. هي أدري خايفة علي بس خنقتيني، حتى ما أعرف أطبخ، ليش جيت للمخبر ما أعرف. ها شبيها هاي البنية؟ أستاذ أقول لك شوف، أنا بعد دوام ما داوم، تنطوني 500,000 تذلوني بيها. خليني ألف أشتري بيه لفة حبابة، ميت من الجوع. صدق لو قالوا الحب ما يوكل خبز، خاتم الخطوبة جاب لي ذهب وأنا قلت لك أريد ألماس مثل المشاهير. حبيبتي والله الحب أهم من الفلوس. من عندك إن شاء الله، الله ينتقم من عندك. 5 سنين إحنا سوية وتالي تروح تخطب واحدة بنت عمك، وأنا شنو أنا كنت بالنسبة لك كل هاي الفترة شنو؟ هاي شبيها هاي؟ امشي ها، تركوا عليها.